تشوفوا البحر هايج قوي. الناس خايفة تعوم، ما قداش تعوم الناس، دايرو الجو زويون. كاين خطر على الانسان يعوم دابا في وقت البحر، كيدخل داخل دخلات سريعة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنبغوا نصوروا معكم هادشي، والشكر للاخ يوسف توايا. هذه نواحي تطوان. هذا جبل بوعنان، اللي كنصوروا لكم منه دابا. شوف صراحه كلشي زوين، منطقه كامله ديال من الفوق كامله كنصوروا لكم منطقه تطوان كما كتشوفوا. الصراحه زوين هادشي.